اجي تشوف هذه القصة اللي احسن من المسلسلات ديال رمضان. صاحبنا نيكولاس مادورو ناض هذا الصباح وشاد المنظار وكيقلب على ترامب. فين كترامب؟ فين غبرتي؟ كيسحب لي راسو راه شد السما بيديه. ترامب من الجهة الاخرى شافو بال satellite ودار ليه واحد الاشارة بصباعو بمعنى غير تسنى، نوبتك راه قربات، غندير لك حفلة حقيقية. مادورو ما مسوقش، ناض كيشطح الصلصه وواثق من راسو وكيقول انا هنا والرزق لهيه. ترامب حتى هو ما كذبش خبر وناض كيشطح الشطحه الشهيرة ديالو، ولكن هاد الشطحه كانت شطحة الوداع، وهو كيشطح كيوجد الكوليات ديال خونا. في اللحظة اللي مادورو كان كيحلم بها في الرئاسة مدى الحياة، طاخ طرط الله خباق، جاتو الضربة من حيث لا يدري، ألقي القبض على السي نيكولاس مادورو وشد الصف مع خوتو. والمنظار اللي كان كيشوف فيه ترامب دابا ولا كيشوف به على الحيط ديال الحبس. لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل جرس الإنذارات ليصلكم كل جديد.